احنا قلنا دلوقتي ان في جهات هتمضي، صح؟ اه. تعال نتكلم على تصريح العمل بتاع الحفر. اللي ايه اللي بيميزنا هنا في عندنا في البرامج، والاختلاف بيننا وبين البرامج التانية. بيمضي هنا مسؤول السيفتي مع مسؤول التشغيل مع مسؤول الصيانة والإنشاءات. ده في البرمت العادي، تمام، وبارك الله فيما رزق. أما برمت الحفر غير كده، في جهات تانية بإيه. عندك برمت الحفر ده كل الجهات أو كل الإدارات بتمضي عليه، زي إدارة التشغيل بتمضي. مفيش خطوط بترول معدية من هنا من بإيه بنفس المكان بتاع الحفر. إدارة الكهرباء بتمضي إن مفيش كابلات كهرباء في المكان ده. إدارة الأجهزة إن مفيش إنترنت أو كابلات إنترنت أو اتصالات موجودة في المكان ده. حتى لو أنت عاوز تطلع بعمارة، يقولك لازما تصريح من هيئة الآثار، وبالتالي برمة الحفر بيمضي عليه جميع الإدارات. عندي مجسات زي اللي موجودة مع الراجل ده، اللي موجود في الصورة، بتبينه ان في خدمات سفلية ولا لا. خدمات سفلية مش اعمال سفلية. ان في خط بترول، خط كهرباء، ايا كان، المجسات دي بتبينها.